انت بعد مرة ثانية يجي باكستان؟ اي والله يجي 10 مرة. ها؟ 10 مرة يجي. يعني بعدين انت تفكير انا يمشي زيارة، انت يمشي دبي. لا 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 لا، خليه يولي دبي، خليه يولي. يجي هنا بس. هذا واه شوف مويه كيف سيم سيل. نهر كبير ما شاء الله. لا لا مو يقول ممكن سيكونه. حسين انت ايش مسج دنيا؟ والله انا مسج انا يقول الحمد لله والشكر لله وهذا جنة دنيا. هذا جنة دنيا باكستان. ايوه ليش جنة دنيا؟ علشان اثنين. رقم واحد رجال هنا موجود. رقم اثنين هذا طبيعة. هذا الطبيعة. او رقم ثلاثة اكل مطعم. او مطعم حق فريش ولا لا؟ لا والله طازج. طازج. يلا يلا.